السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله تعالى غادي نهضر على لا فيليير ديال الانجينيوري توبوغرافيك، نظرا لانك وصلوني بزاف ديال الاسئله على الفيليير وهذا. لذلك بان لي انه احسن ندير واحد الفيديو نشرح فيه اللي كاين كامل. سي بون، حيت قراونا في الابتدائيه مقدمه عرض خاتمه، نبداو بمقدمه عامه على الفيليير. المهم هاد الفيليير اللي كاين في معهد الحسن الثاني الزراعه البيطره في مدينه الرباط، بالضبط في مدينه العرفان، حدا تيرمينوس ديال الترام، وحده لينسيا، وحده الكومبوس، وحده ليمبيت. بالنسبه لهاد الفيليير كاينه 3 ميثود داكسي لهاد الفيليير. الاولى هي لابيزا، الطريقه الثانيه هي مرعمين ديال الاقسام التحضيريه، والطريقه الثالثه هي بديبلوم جامعي بالدوق مثلا. شنو هي بالضبط الخدمه ديال الانجينيور جيوميتر توبوغراف؟ بون، الانجينيور جيوميتر توبوغراف هو اول واحد كيجي للشونتي، كيجيب معاه ديك لا ماشين الصفراء لا ستاسيون توتال، وكيدير دي ميزور دونغل اي دي ديستونس باش اون فان دو كونت يعطينا واحد لو بلان ولا واحد لا كارت افيك اون سيرتين بريسيزيون اللي كتعتبر ان غران كريتير في لو طرافاي ديال التوبوغراف ومهمه بزاف. اييه معلم، لا بريسيزيون ضروري، لا بريسيزيون في لو دومين ديال التوبوغراف. فاش كيخدم التوبوغراف لي انستيتيوشن؟ فاش كيخدم؟ اول حاجه كاينه لاجونس ناسيونال دو لا كونسيرفاسيون فونسيير دو كاداسtre دو لا كارتوغرافي، لا ان سي اف سي سي. هي اللي كتخدم 20 حتى 40 انجينيور توبوغراف سنويا، وسنويا كيكون الكونكور ديالها. كاينه في بزاف ديال المدن، لا بليبار ديال المدن فيهم. وكاين عاوتاني الوكاله الحضريه ولا لاجونس اوربان، حتى هي كل مدينه عندها اجونس اوربان ديالها. ولا يقدر يخدم عاوتاني في لي زونتربريز ولا لي بيرو ديتود ديال لا توبوغرافي. دو ميم يقدر يدير بيرو ديتود ديالو الا بغى يخدم هو راسو. الفورماسيون فيها 3 زون. الفورماسيون في لا توبوغرافي فيها 3 زون. المهم في العام الاول كنقراو لي باز و لي نوسيون فوندامونتال ديال لا توبوغرافي، ديرون لاكيل كتقرا لا جيوديزي، لا فوتوغراميتري، لي سيونس دانفورماسيون جيوغرافيك، دي دومين و دي ديسيبلين اللي هما كونيكس لا توبوغرافي. و كيكونوا دي كور دي تي بي، لي تي بي سوا في لابوغاتوار سوا في لو بيرو. و كتخدموا بدي لوجيسيال بحال لي لوجيسيال دو ديسان اسافوار ميكروستاسيون و اوتوكاد، و دي زوتر لوجيسيال باغ اكزومبل ديال تريتمون دي زيماج بحال لي ووركس ولا كيوجيس اللي هو ان لوجيسيال دو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك. شنو هما المواد اللي كتقراو في العام الاول؟ بالنسبه للعام الاول، المواد اللي كتقراو راه درتهم هنايا. المهم اللي بغا سميتو يدير بوز ويقرا داكشي على خاطرو. راه درت واحد الشرح صغير بالعربيه تما على كل موديول، درت ليه الشرح عليه. ومهم بالنسبه لاس ان شويه عامره القضيه، و اس دو كترخف شويه، اس دو صافا بارابور اس ان صافا. بالنسبه للفاليداسيون اللي الاغلبيه كيسول عليها، الفاليداسيون على 10، يعني قل من 10 هذا تراباج. وإلا جبتي نقطة صغر قطعا من 5 تي اوبليجي انك دوز راتراباج، واخا تكون موفر نقاط من شي بلاصة اخرى. بالنسبة للأنشطة الموازية، الأنشطة الموازية كاينين ديزاكتيفيتي اللي هما خاصين بلا فيليير، اللي كتكلف بهم لاسوسياسيون ماروكين دي زيتيديون توبوغراف، اللي كدير سنويا بزاف ديال لي زاكتيفيتي. مثلا دي زيكسكورسيون، يعني فيه درنا لمراكش، اوزود بين الويدان. وواحد ليفينمون اللي كيدار حتى هو سنويا اللي هو الفوروم ديال لا فيليير، الفوروم ديال لا ميطو. وفي الاخر ديالو كتكون اون سواري غالا. وبالنسبه لي زاكتيفيتي كاينين شي وحدين مشتركين في ليافي كامله، بحال لولترا ديال ليافي عرفان مونسترز، وكاينه اناكتوس، كاينه جي ال ام جون ليدرز ماروكان. بالنسبه للانترنت ديال ليافي داخليه المعهد، لا بليبار كيوصفها انها قابله للعيش. المهم لي شومبر كاينين سوسون دي شومبر ا دو، كاينين بالكوني وكاينين نون بالكوني. وبالنسبه للغيستو لا بليبار كيقول انه زوين، شد واحد الشركه سميتها كوسا. وبالنسبه ليا فيرا كبيره بزاف، اللي كيبغي يتسركل ولا تصوير
غيلقى داكشي تما. دوبل ديبلوماسيون تاهي الاغلبيه كيسول عليها، للاسف حنا في الفيليير ما عندناش دوبل ديبلوماسيون، حيتاش الدومين ديال الطوبو كيكون لا بلوبار دي طون كيكون بروتيجي. كل دوله كتبروتيجي الدومين ديالها وكتحاول تمونوبوليزي على لي زانجينيور ديالها وعلى لي زيليف ديالها. واش ممكن تكمل القرايه على برا؟ وي بيان سور ممكن تكمل القرايه على برا، سواء في ماستر ولا في دكتوراه اللي كيكون في بلدان اجنبيه بحال كندا بحال لا فرنسا وبحال لا بلجيك. واش الميتي ديال الطوبو محمي في المغرب؟ قبيله قلنا بلي الدومين ديال الطوبو لا بليبار، ماشي لا بليبار، كامل الدول كي سميتو كيحميو الدومين ديال الطوبو ديالو. واش المغرب كتحمي حتى هي الدومين ديالها؟ بيان سور كاينه واحد لوردر اللي مكلف بداكشي، لوردر ناسيونال دي زانجينيور جيومتر توبوغراف، هو اللي كيسهر على الحمايه ديال حق المهندس المساح التوبوغرافي. وكاينين مجموعه من النصوص القانونيه اللي كتنظم القطاع بحال لا لوا 3093. دونك الدومين ديال الطوبو راه محمي في المغرب. سي بون، دونك لا فيديو وصلت لمشارف الانتهاء ديالها. اللي بغى شي معلومات شي استفسارات شي حاجه راه نخلي الايميل ديالي في الديسكريبسيون. ونتمنى نكون وصلت لكم شويه اون في ان اوفرفيو على لا فيليير وشي معلومات مهمين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.